السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا صاحب المحروسة، ما عمرني درت لشي حد فيديو، ولكن اليوم غندير لك فيديو يا صاحب المحروسة. شوف على خاطرك حتى تتيقن. نتحدث على 1176، انت اللي مشيتي ل 1600 وكذا لتحدد شنو فترة انتقالية اللي كان فيها صراع ما بين les dynasties اللي حكموا المغرب، وتحدثنا عن المغرب. شوف الدولة الموحدين، شوف كتشوف فيها، ها الدولة الموحدية، الممالك العظمى اللي كانوا حاكمين العالم في 1176. يا سلام، شو الدولة الموحدية. وأنا ابن الأطلس كبير، ومن منطقة تينملين بالضبط في الأطلس الكبير، معقل الدولة الموحدية. الأجداد ديالي هما الدولة الموحدية. شو تبارك الله الدولة الموحدية. لا تحكموا على الحاضر ولا المستقبل بالمعايير ديالك ديال اليوم. فالجزائر يلا عندها 57 سنة، ممكن نعاودو تاني من هنا قرن وقرنين نعاودو نحكموكم عاوتاني. ياك شيماء؟ قولي ان شاء الله. وديما خاوه خاوه، ديما خاوه خاوه. و اش غنقول لك، الله يدير لنا الخير لا حنا ولا نتوما، ولكن قلب الحقائق والاكاذيب راه ما نافعين في والو. يلا السلام عليكم يا صاحب المحروسة.